السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين إيه يا شباب وأخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بألف خير وفي أحسن حال. شد الحزام، الرحلة ابتدت. هنتكلم النهارده عن العند. هاخدكم معايا النهارده في رحله هنعرف بيها ايه العند وبيجي منين او ايه اسبابه وازاي نتخلص منه. عمرك حسيت انك بتقول لا لمجرد انك بتقول لا، مش عشان مقتنع بس هو عنده وخلاص؟ مثال سريع كده، في ناس بتعند مع نفسها بس لمجرد العند. يعني مثلا تقول لهم الجو حر، يقول لك لا الجو برد. تعال نخش يمين، لا هخش شمال. هو عنده وخلاص. ايه هو بقى العند؟ العند مش هو بس انك تعارض غيرك او تعند معاه وخلاص، لا ده رفض للتغيير حتى لو التغيير لصالحك. احيانا العند بيكون طالع من الخوف او من احساس انك لازم تثبت نفسك قدام حد. طيب عرفنا العند، خلينا نعرف ايه اسبابه الحقيقيه. اول حاجه الاحساس بالتهديد. لما حد يحاول يقول لك حاجه او ينصحك نصيحه، بتحس ان هو بيهددك مش بيقول لك حاجه لمصلحتك، بتحس دايما ان هو بيتحكم فيك. اتنين، تجارب قديمه. ممكن يكون قبل كده حد جبرك انك تعمل حاجه غصب عنك، فبقى يولد عندك انك دايما عايز تعند وخلاص. ثلاثة، ضعف الثقه بالنفس. الشخص اللي مش واثق في نفسه دايما بيكون عنيد مع نفسه او مع غيره عشان يحس ان هو اقوى من اللي قدامه. رقم أربعة، الخوف من الفشل. بتعاند وتقول انا مش هعمل كذا لمجرد ان مش هعمل كذا بدل ما تجرب وتفشل. طيب عرفنا اسباب العند، خلينا نشوف مواقف بتبين لنا العند مع النفس. واحد مامته بتقول له خد البس الجاكيت الجو ساقع، فيعند معاها ويقول لها لا مش هلبس. بعد ساعه يرجع تعبان وجسمه مكسر وسخن، خد برد بسبب ان هو عاند مع امه. في الشغل المدير يقترح فكره معينه، الموظف لمجرد العند يرفضها وخلاص، وبعد اسبوع يجي يقترح نفس الفكره على اساس ان هو اللي جاب الفكره دي. موقف ثالث، زي واحده مثلا متجوزه واحد تقول له مثلا تعالى نعمل كذا، يقول لها لا هعند معاكي ويروح لطريق تاني، والطريق ده في الاخر يكتشف ان هو اصعب. طيب ايه اضرار العند علينا؟ اول حاجه بيعملها انه بيخليك تخسر علاقات مهمه جدا. رقم اتنين، بيضيع عليك فرص كانت ممكن توصلك لمرحله اكبر او اعلى. رقم ثلاثة، بيخليك دايما في صراع مع نفسك، هو انا صح ولا انا غلط؟ بيخليك مش متزن. كده عرفنا العند ايه هو وايه اسبابه وازاي بيأثر علينا وايه الاضرار اللي بيعملها فينا. خلينا نعرف ازاي نغير الصفه دي بالكام نقطه اللي هنتكلم فيهم دلوقتي. اول حاجه، اسال نفسك ليه دايما بتقول لا. الحاجه الثانيه، قيم الحوار او الكلام ما بينك وما بين شخص تاني على اساس الفكره مش على اساس الشخص. ثلاثة، جرب مره توافق على الحاجه حتى لو انت مش راضي عنها وشوف النتيجه. رقم أربعة، خلي بالك دايما ان المرونه دي قوه مش ضعف. في النهايه العند ممكن يكون جدار بتحمي نفسك فيه، بس في الغالبيه العظمى هيبقى سجن محطوط انت جواه. افتح الباب وجرب تسمع وتغير، يمكن الحياه تبقى اسهل. فك الحزام، الرحله لسه مكمله. كده خلصنا حلقتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد بنعمله. سلام.